احنا اليوم نعتب على السيد مقتدى الصدر والكل تسمعني، وانا ابن التيار وكلام الله ابن التيار، والبارحه قدمت براءة الذمة من التيار طلعت. ليش اليوم حطيت ايدك بيد الاحزاب؟ ليش البارحة على السريع تسحب جماعتك واحنا موقف سيء سيء، موقف سيء كلش. ليش سحبت جماعتك؟ ليش سحبت الخيم؟ اذا اكو خطه، اكو خطه يا عراقيين، والله انتبهوا، والله اكو خطه. يا شعب خلي عندكم وعي، ترى ما ظل احد، لا تقولون لا سيد فلان ولا سيد فلا، وكلام الله هذا الشعب ما له بس الله. مو علي مكتوبون انت منو؟ مو علي مكتوبون انت منو؟ مو علي مكتوبون انت منو؟ انا الولاية والوطن انت منو؟